جيتني مطليه. انا طحت في قلته، جارك اللي عنده كلب. ها. شفتي انت في اصلك في حياتك شفتي كلب ما ينبحش؟ عضني من ايه. درت من لقيته من بدا يمرمد فيا، اخبط اخبط وانا في الطين هكذا، ومن بعد جات l'ambulance، كلب يجري وانا نجري. هاي برك انا شوف الاخضر. راني كرهتك وكرهت ولادك. لا. نقول لك الصح الصح، انا الطفل هذاك اللي قال يسافر معاه راني كرهت منكم اخوي. إيه، واش دار؟ على بالك واش دار؟ واش دار لي واحد الصندوق هاك. إيه؟ جاب لي مخاويط ودخل خيط منه وخرج من وروح l'électricité، صوتا كل شيء راح ب l'électricité بالتلفزيون راح كل شيء. صافي دوك رانا بلا électricité. إيه، ما على بالكش يا و l'électricité و3 شهور ما عندناش، لا صدقتو كما دايره. كانت انا لو كان جات ملوحه في ديك باش انا نمخضك تولي حليب وتروبي. والله هربي هربي يا اخي انت بتروح. مالا ديري جول ديري جول ديري جول. هذه واش ياك مصنع وتسوج وين رايح؟ هذا لا قضية لا مصروف لا شي هذا، وين هذا دوك بركايبه نعيشهم اخوه. ليه ما تروحيش تخدمي على روحك ها؟ ليه ما تخدميش؟ ليه ما تخدميش؟ النساء كلهم يخدموا ها؟ c'est la liberté. يعطيك الصحة. إيه. يا يطلقني نروح نخدم. روحي تخدمي انت على وليداتك، انا راني رايح نباصي. ولا تخدمني مانيش قادرة والله. يا ونعيشهم ونعيش عشرة كيما انت. يبقى عايش مش راكي تستناي. يا وانت اللي غابني. مطلوب محاجب كسمه مطلوب محاجب يحبوا على رواحهم، عجلي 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 وبيع عجلي وبعد الدنيا راهي قاعد تبيع في المطلع والمحاجب، اخدمي على روحك. وراني رايح نشوف الراجل اللي طاح ولا سلك لاباس ولا ما سلكش غير جيبي لي القفه وروحي للحبس. هاي اتكلي على روحك. فكها منك، قال لك تهنى الفرطاس من حكها للراس. ها. الشيخ واش راك؟ ها امك راني فهمت معها درك، سوا هي تخدم سوا انت سوا هذاك المصيب. انا الخدمة خلاص. انا الشيخ نخدم انايا، انا شوف لو كانت تتبعني وتسمع لي نخرجك من الغرقه. خرجني من الغرقه، انا كنت طايح فيها غبي صباح الناس كل شافتني في الغرقه. ما قال لي حتى واحد. روح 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 خلينا. والله غير تقول لي يا بني انت دوك اللي راك روحك بهذا السناسيل وهذا البايط وهذا. انا نشم في l'ambiance وكان فيها ماتش قبيلة هنا، شكون اللي ربح؟ ماتش كبير وكلينا فيه اللحم. ما خليتوليش حقي؟ يا اللحم بعضنا واش نخليو لك؟ فاتشا ياهو. إيه. وانا كنت نحوس عليه درهم حلال portable تاعي. إيه، وعيط مولاه. واش قال؟ قال لك rendez-vous على 10. وين؟ في سركاجي. يا ولد الحرام. يقصد القهوة تاع سركاجي. هاني شوف هات شوف هات شوف. العب برك العب. سلاك باباك. فاتشا كاش بنان؟ ازيدك ازيدك. ها. فرنسا هات لي خويا شوية، اعطيني شوية. ما نسخفش خبرتك على البنان والله ما تذوقيه. كيف والله ما تذوق والله غير تجي. لا انت تبغى تاكل، هات لي طرية بركة، اعطيني شوية بركة.